الفيديو اللي درنا البارح الاخوان، الدراري كيصوني ولا كيقول لك اودي راه المبتدئين هذوك اللي درنا لهم الفيديو، الدراري اللي شوية حريفيه وكذا غادي نديروا لكم فيديو اخر وغادي نزيدوا لكم. الناس اللي كتبغي التجارة اكثر غادي نديروا لك هذيك، راه المبتدئين. وقال لك الناس زيد تشرح لينا اكثر، انا راه بسطت لكم اكثر. انا كنقول لك الا بغيتي تمشي تدبر على راسك، اللي دير اللي دير اللي دير، ما عندك ما تفكر انت، ما عندك ما دير، ساهله. غادي تمشي عند مول الفراشه كيقول لي واش ناخذ سبرديلات، واش ناخذ هادي، واي حاجة كيبيعها انت عينك ميزان. بان لك عنده سبرديلات مزيانين كيبيع ب 50 درهم ولا كيبيع بكذا، انت غادي ينقص عليك، انت راه تاخذ من عنده 30 ولا 40 ولا pièce، غيحسب لك 35، غيحسب لك 40، غيحسب لك، فهمت؟ انت غدير 70 60، وفين ما مشيتي غتبكم. واول حاجة انت غتاخذها نقيبات، غتاخذها حاجات زوينين، ماشي هو راه شاري الكيلو، راه واخد شي على شي. وانت ملي غادي تبدا خدام في هاد التجارة اللي قلت لك غتوكل فيها على الله، من بعد عاد غادي تمشي غتشري كوليات، انت غتولي تاخذ كوليات، انت تاخذ جوج كوليات ثلاثة، غتاخذ الكيلو، ولكن كتاخذ كلشي، تاخذ فادي مشرقة، تاخذ فادي كبيرة، تاخذ فيها جاكيطه عوجه، كتشري الكيلو هذيك. واش فهمتيني؟ اما الطريقة اللي قلت لك انا ساهله، كتمشي تاخذ بياسات، تنقب هذوك البياسات الزوينين، كتمشي تعاود فيهم البيع نهار بنهار، نهار تجيب فيه 500 درهم ونهار تجيب فيه 100 درهم، المهم ما تخليكش بلاش. وراه ما عندكش حتى بصله ولا مطيشه غتخمج لك، ما غيخمج لك ما يعني. فين ما مشيتي ملي نقبتي بياسات زوينين، فين ما مشيتي تبيعهم، درتي ما في يدك تبيعهم في القهوة، ديتي ما للبحر تبيعهم، بيلات شورطات كذا، مشيتي للبحر تحلق غادي وكتبيع مع بنادم، هاد حيكه زوينة وكذا، وغتطلق مع بنادم، ومزيانه حتى في التجارة ديالك، حيت كتحلك الدماغ ديالك. واش فهمتيني ولا لا؟ كتحلك الدماغ. علاش انا نقول لك هذيك فين ما مشيتي غتبيعها، ماشي بحال الحوايج ديال العيالات ولا ماكياج ولا ماكياج. اول حاجة خاصك تكون تعرف تهضر، ما كنتيش كتعرف تهضر وتضحك مع الدريات وكذا وتقنعهم وكيفاش وكذا، راه ما غتبيعش وتشري معاهم. هذه خذها يقينا. الا ما كنتيش كتلبس مزيان وكدوي مزيان، الماكياج ولا لا بعتي فيه، هذه اول حاجة. هذه ثاني حاجة ديال الروايح وكذا، خاصك تكون تفهم في الريحة. خلينا من ديك الريحة، كنقول لك تفهم في الريحات المزيانين، كتاخذ ريحات مزيانين وريحات دايرين والريحه هذه وهذه، وكتشرح الانسان ملي كيوقف عندك خاصك تعطيه الخاطر، وكتشرح ليه هذه دايرة 100 درهم، منين جاية، شنو هو، هكذا كتبسط الناس. ولا بغيتي تخدم هما اللي غتشري التجارة اللي قلت لك انا، واخا ما تكون زيزون ما كتعرفش تدوي، غتبيع وتشري فيها، حيت هي ساهله. انا راه كنسهل عليك المأموريه، فهمتي؟ انا بغيتك تبدا بهاد الطرق اللي قلت لك انا، واش فهمتي؟ ولا كتمشي تاخذ عاوتاني عند صحاب ديال برا bon صعيب عليك. ما معنى bon؟ bon هو كتاخذ من عنده داكشي كامل، فيه بيكالات، فيه كوكوطات، فيه هذاك واعر عليك. انت غتمشي تنقب من عنده بياسات، مول الكوكوطات، مول المقالي، اي لعبه ديال برا كتمشي تنقبها نقيبات زوين وكدي وكترزق فيه مع الله. تربح 10 درهم في الحاجة، 20 درهم، راه بخير، غتصور كاملة ديالك وفور الشيفور. بالنسبة للناس اللي باغا تشري كوليات وكذا، غندير لكم فيديو غادي نشرح لكم مزيان ملي غتشري، ملي غتبيع، ملي غدير كلشي غادي نشرحه لكم. واش فهمتيني ولا ما فهمتيني؟ على هذا ال projet اللي قلنا لكم دابا غير ديال الدراري المبتدئين باش يبدا وما يوحلش، وفين ما مشى يبيع كما قلنا، فين ما مشى يبيع، بخصوص دابا في البحر. والله يا خويا تتبيع طايره، بالله بيع طاير، بخصوص لك تيدير سومه زوينة، شريتي ب 15 بيع ب 25 ولا ب 20 ولا شو انت القناعة ديالك. بغيتي دير 30 راه كدير 30 درهم، بياسات زوينين، كاسكيطات، لعيبات، فين ما مشيتي غادي. كاين دابا الصيف، خدمة ديال الصيف، كتاخذ كاسكيطات، كتاخذ شورطات، بيلات، طلع عند طوبيس تبيع اي لعبه بغيتي تمشي تبيع، وما كاينش اللي يدوي معاك، غادي شاد ما في يدك ودير ال sac فوق كتافك وغادي كتحلق على راسك، وغتحيد منك الحشمة، وبحال هي اللي غادي تدفعك، هذه غتوجهك هاد. ولا لقيتي فيها راسك غادي غتبدع فيها، هاد الحرفة غادي تبدع فيها مزيان. هادي راه الناس داروا منها الديور، داروا منها فلوس، داروا منها شلا حوايج. انا ديبانيت فيها وخدمت فيها، جاتني زوينة، كناخذها بياسات من هنا وكنبيعهم من هنا، ناخذهم من عدا ونبيعهم عدا، ولكن كنعزل البياسات زوينين. هو ما عازلهمش، هو شاري الكيلو وشاري داكشي. انا عازلهم نحطهم عدايا، ما تقولش هادو راه من عنده هو. كنقادهم كنطويهم وكنحطهم وكنبيعهم وكنصور كامل. هادي هو كيبيع ب20، انت غدير 30، حيت البياسات معزولين وباينين ومعزولين، وكتحطم وكتبيع على راسك. دير موطور، ما عندكش موطور بيكالا، ما عندكش بيكالا على رجلك. المهم السلعة خاصك تفكها، وهاد السلعة اللي قلت لك انا راه ما كتبقاش، كطير. اللي خديتي فيها طير على حسابي يا صاحبي.